السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله باذن الله بغيت نشارك معكم واحد الدجاج تيجي بحال ديال العراسات، مدغمر ورائع كيشهي. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويرق الاعجاب ديالكم. هذا الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم. هاد الدجاجة هذه كنحتاجو دجاجه فيها 2 كيلو، غادي نطيبها. نوريكم الطريقة ديالي انا المعتمدة عليها. عندي دجاجه فيها 2 كيلو كما كتشوفوا. عندي هنا جوج بصلات مشلطين، عندي قزبور ومعدنوس، البابه ديال الحامض مرقد، ربعه ديال الضروس ديال الثوم، حامض، عصير حامض. عندي هنايا معلقه صغيرة سكينجبير، معلقه صغيرة د القرفه، معلقه صغيرة د البزار الابيض، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة د السمن، شوية د الملحة حيت مع الحامض وداك الشيء غادي يكون مالح بزاف، شوية د الهريسه، اللي كيبغي الهريسه يدير معلقه، اللي كما كان درت غير راس معلقه. عندي هنا شوية ديال الزعفران الحور فزكتو في الماء. هذه هي الطريقة عندي المعتمدة اللي كندير. دابا زدت عليها شي تحسينات اخرين. غادي دابا ان شاء الله غادي نصايب معكم هذا قزبور معدنوس، نديرو في ال hachoir نطحنو كما كتشوفوا، نزيد عليه الثومه، نزيد عليه ديك الثومه والبابه ديال الحامض، 3 ديال 4 ديال الرز ديال الثومه. غادي نطحن هاد القامة ونرجع معكم. يعني بعد ما طحنت هادي قزبور ومعدنوس وديك الحامض، البابه الحامض الدخلانيه والثومه، دابا غادي ندير هنايا هادشي ديالنا وغادي ندير العطريه كما كتشوفوا. غادي ندير داك الزعفران الحر، ندير عصير حامض. عصير الحامض راه هو تيزوين تيجي مع الدجاج. ندير واحد شوية د الماء كافي باش نشرب الدجاجة ديالي. كما كتشوفوا معايا راني زدت عليه واحد تحسينات جديدين، داكشي باش بغيت نصايبها معكم. تبارك الله الصداع عندي راه السمن وهذا ديك الريحة غزاله كتحمق. نزيد شوية ديال الزعفران فيه شلو مزيان. غادي نشرب من الدجاجة مزيان، نشربوها من الداخل ومن برا باش كلشي ياخذ حقه الاقامة. كما كتشوفوا معايا هانتوما نشربوها مزيان، راه كتجي زوينة ولذيذه. ايوا مرة مرة الواحد يفرح بوليداتو، يدير دجاجه ولا نص ديك هذيك كتب الله الواحد يديرو. هاد الغلا هذا تبارك الله كتشوفوا. تقلبوا ليها هنا شوية باش يدخل فيه الطياب، والاقامة تجي فيه حتى هي تدخل مزيان كما كتشوفوا معايا نتوما. هي الدجاجة ديالنا شرمناها مزيان، ديك الحامض والثومه والبصيل وديك سميتو، سمحوا لي عفوا البصيل طاحت عليه الدجاجة ثقيلة كما شفتوا. صافي غنحافظ عليها في الثلاجة ان شاء الله حتى الصباح. عاد حيت الدجاج كل ما رقدتوه وخليتوه يبات كل ما كتستافدوا منه كيجي زوين وكيجي فيه ديك اللذة زوينة، احسن يبات. انا ديما كنبيت الدجاج غير اذا مشى عليا الحال ما عندي ما ندير. كيما شفتوا نتوما نخشي لها رجيله حتى لداخل نديرها في شي باليو ولا في شي حاجة اللي غادي تكون تحافظ عليها. ها هي كما شفتوا. هاد العطريه اللي بقات لي غادي ندير فيها ديك البصيله نخليها معها على جنب حتى الصباح ان شاء الله. عاد غادي نزيد البصله باش تجيني التغميره زوينة. شفتوا الدجاجة ديالنا ها هي وجدات، درت فيها الاقامة ديالها، خديتها تولتها الصباح ان شاء الله. الا بيتوها كتجي حسن، كتشرب الاقامة مزيان. غادي نلوي عليها السلوفان باش ما تبقاش الريحة في الثلاجة. الا كانت شي ماكله تخسر لينا الريحة ديال الدجاج في الثلاجة. والسلام، ان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في الكماله ان شاء الله، نطيبوها ونحضروها، نحضرها معكم. نتلاقاو ان شاء الله باذن الله. الدجاجة ديالنا بعد ما وجدات، هانتوما كتشوفوا كي جات تبارك الله، مريقه مدغمره، دجاجه محمرة كتشهي، ما شهيتكمش فيها، واللي كتوحم تسمح ليا بزاف، راه كتجي زوينة ورائعة. تبعوا الطريقة اللي درت انايا، راه تتجي زوينة. وتشوفوا ديك مدغمره، ديك المريقه، والله العظيم الا واحد الرويحه ما شهيتكمش فيها. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد الطياب ديالي اللي درت لهاد الدجاج، ويلقى الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش في les likes ديالكم وفي تفعيل الجرس، وفعلوا الفيديو باش يوصل عند صحابكم وحبابكم، والجداد يفعلوا الجرس. واش نشكركم بزاف. دايرة فوق من ديك البطيطه مقلية، انا البطاطا مقلية كندير لها واحد الغليه وكندير ليها شوية د النشا عاد تنقليها، كتجي زوينة وكتجي كل وحده كل حبه بوحدها. وزويتنات نفرحوا برويصات براسنا، حيت دابا العراسات ما بقاوش بزاف، حتى حنا نحمروا الدجاج ونديروا راسنا بحال معروضين. وبصحتكم وراحتكم، تاكلوا معنا بالصحة والراحة يا ربي، تلقانا صحيحتنا ان شاء الله بخير وعلى خير، كلهم المسلمين فين ما كانوا. وكنهدي هاد الطبق هذا المغاربة ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن، وفين ما كانوا المغاربة مسلمين خوتنا كلكم، كلنا خوت الحمد لله. وشوفوا هاد الخبيز هذا شحال زوين مزوق، حنا هذا هو الزوق اللي كنديرو في الخبز الا كانت شي مناسبات ولا شي حاجة. انا رشقات ليا ودرتو، وناكلو ان شاء الله معكم بالصحة والراحة. وكنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى الكومونتيرات الزوينين بحالكم، وشكرا لكم على فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe.